السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. النهاردة هننفذ مع بعض وحدة سهلة وبسيطة زي ما احنا شايفين. ممكن ننفذها بأي حجم احنا عايزينه. ممكن نعملها كوستر صغير حامل أكواب، ممكن حامل أطباق حجم أكبر. ممكن نعملها مفرش بتغيري المقاس زي ما انت عايزة. الطريقة سهلة وبسيطة. أنا الوحدة بتاعتي عبارة عن قاعدة بيضاوية بالمقاس اللي انت عايزاه، أي مقاس انت عايزاه، والدور الأخير عندي اللي بزين بيه الوحدة بتاعتي بس كده. يبقى انت هتشتغلي قاعدة بيضاوية بالمقاس اللي انت عايزاه. انا نفذت معاكم القاعدة البيضاوية قبل كده، هسيب لكم اللينك بتاعها في صندوق الوصف. وبتكبري المقاس زي ما انت عايزة. هنشتغل مع بعض النهاردة في الفيديو بتاعنا على قاعدة خشب كده. دي الطريقة لو هتعمليها بخيط، هتعملي القاعدة بتاعتها بخيط. انا هشتغلها معاكم على قاعدة خشب، وطبعا بتختاري اللي انت عايزاه وتشتغلي عليه. هنبدأ مع بعض. انا هشتغل بخيط سلسلة ابرة 4.5. هسحب الخيط بتاعي كده وهرتفع سلسلة كمان. في نفس المكان هعمل غرزة حشو. انا معايا الخيط ده هشتغل عليه كده. يبقى انا عندي السلسلة دي بديل غرزة حشو، وهنا غرزة حشو كمان. الفتحة اللي بعد كده وفي نفس الفتحة هعمل غرزة حشو كمان. الفتحة اللي بعدها غرزة حشو، وهعمل غرزة كمان في نفس الفتحة كده. وفي كل فتحة هشتغل غرزتين حشو. كده وصلنا لآخر الدور. هقفل الدور بتاعي بمنزلقة في سلسلة الارتفاع كده. هرتفع 1 2 3 4 5 كده. هطلع الإبرة من الخيط بتاعي. هجيب لون خيط كمان. هعمل ايه؟ هدخل في الغرزة اللي بعدها على طول كده اهو. دي هدخل في اللي بعدها كده. الخيط بتاعي هسحب الخيط بتاعي وهرتفع 5 سلاسل. 1 2 3 4 5 كده. هرجع للسلاسل الأولانية بتاعتي اللون الغامق. الإبرة كده عندي، هسيب الغرزة دي وهدخل في اللي بعدها هنا وأعمل غرزة حشو كده. وهرتفع 5 سلاسل. 1 2 3 4 5. هرجع للون الفاتح تاني كده. هسيب الغرزة دي وهدخل في اللي بعدها كده واعمل غرزة حشو. هرتفع 1
2 3 4 5. هوسع الخيط بتاعي كده وهرجع للون التاني كده. ده بيبقى من تحت. هنا انا اشتغلت اخر غرزة، هدخل في اللي بعدها. واحد 2 3 4 5. هرجع للون التاني ده، هخليه تحت كده وهشتغل في الغرزة اللي بعدها غرزة حشو. 1 2 3 4 5. كده هناخد دي هتبقى تحت كده. بس كده دي الطريقة بتاعتي، وهكمل كده لاخر الدور وارجع اقفله معاكم. كده وصلت لاخر جزء في الوحدة بتاعتي. زي ما احنا شايفين انا معايا اللون الابيض، هشتغل في اخر غرزة عندي كده. وهرتفع 1 2 3 4 5. كده اللون التاني معايا هقفل بيه فين؟ في اول غرزة بدأتها هنا، في اول سلسلة عملتها هعمل منزلقة كده. هرتفع سلسلة وهسحب الخيط بتاعي كده. هنا كده عندي دي اول غرزة كنت بدأتها. اول لون ابيض عندي هنا عشان اخلي الشكل زي بعضه، هاجي في اللون ده كده وهعمل منزلقة كده. كده ده الشكل بتاعي. ده الشكل بتاعي كده. وبكده الفيديو بتاعنا يكون خلص. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.